مشاهدي قناة بوان ديزاد، أهلا بكم أينما كنتم. ظهرت ملكة جمال التراث الأفريقي وحيدة قروج وهي ترد على متابعيها ومنتقدي عملية الشفط التي قامت بها، حيث قالت لها إحدى المتابعات أن زوجها لم يكن من محبي عملية التجميل سابقا، في حين ردت عليها وحيدة قائلة أن زوجها أحبها سابقا من دون عملية تجميل وتقبل جمالها وشكلها. كما صرحت أيضا قائلة بأن والد طفلها لم يشأ قيامها بعملية الشفط، إلا أن إصرارها دفعها إلى القيام به. Coucou les filles، واش راكم؟ انا الحمد لله، هذا وين كملت la troisième séance تاعي تاع drainage. جيت répondre هنا لواحد المسمومات. واش كنت حنقول لكم؟ هذوك المسمومات اللي يجوا هنا يطلقوا سمهم عليا هنايا بكثرة الغيرة والحسد، يقول لك ماشي قال راجلك ما نديش وحده معاوده، ماشي قال راجلك ما نحبش المعاود. حنونه bien sûr ما داش وحده معاوده، رانا دوكا نمشيو في 4 سنين mariage. معليش، انا كي داني بطايتي بزيني بكل حاجه، و même قبل ما ندير l'opération هذه كنت زلت الزلات، فهمتيني مسمومة؟ Bien sûr انا واش شتيني درت، انت لو كان سيبي راكي درتي واش درت. سما ماشي كيما يتوفروا لكش الشيء باش ديري واش راني دايرة، تجي انا تطلقي لي سمك عليا. ما انا كي داني بطايتي، داني بلا ما نتعاود، وكي عجبته بلا ما نتعاود، voilà. وهادو ما فيسال esthétique، هادو ما زياده. انا كنت قادرة taille تاعي غير بال sport، 6 mois sport نولي هاك كيما راني. هاد l'opération ما حبش صراحه، والله ما حب. انا اصلا ما سقسيتوش، هدرت direct. سمانه من قبل اللي قلت له راني حندير، قال لي ما ديريش راكي bien واش حبيتي وهادي. قلت له انا دار انا راني حابة نطراسي ال contour تاع la taille ديالي. هذه هي خي مسمومه. Enfin درت brushing وطلع لي شوية ال moral وتنهيت تهنيت من هذيك الطوماطيشه اللي 10 ايام وانا نديرها، ندوش غير نشوف شعري نطمو بزاف. عييت عييت وريتكم معايا بهذاك المنظر.